السلام عليكم، اهلا وسهلا متابعاتي الغاليات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا هاد la vidéo. كي دايرين مع هاد الحراره؟ حنا يا اختي في اكادير ما مولفينش الصهد، mais الحمد لله اليوم الجو ولا غزال. انا غنشارك معكم، جيت معكم بكيكه يا اختي، كيكات اللي كنحماق عليهم، كيحماقوا عليهم وليداتي. غنشارك معكم هادي اللي كندير فيها الكريمه. الكريمة فاش كديروها في الكيكه كتعطي هذيك الهشاشه واللذه. ويلا نشارك معكم المقادير. في bol درت 3 البيضات، نص كاس ديال السكر سنيده، ضربتهم مزيان، ضفت معاهم نص كاس ديال الزيت، ياغورت ديال مذاق الشوكولا، وضفت معها 3 الساشيات البودره ديال الكاكاو، ودرت sachet ديال ال vanille. خلطت العناصر كامله، درت كاس ونص ديال الدقيق حتى 2 كيسان على حسب الدقيق واش كيشرب ولا لا، 3 الخمارات حمراء. الاضافة اللي كنزيد اللي كتعطي لذة الكيكه هي كريمة السائلة الحلويات، كتجي لذيذة فيها. درت فيها قياس ديال نص كاس اولا كاس، كتجي فيها لذيذة وهشيشه. جربوها وردوا عليا الخبر. كنطيبها على درجه حرارة 160 لمدة ديال 35 دقيقة، ما كنسدش عليها، كنطيبها في ال air fryer. كتسولوني على ال air fryer اللي عندي البنات، راه كطيب من الفوق ومن التحت، فيها ترموسطا من الفوق وترموسطا من التحت. بالنسبة la marque ايبوغا، راه كنت درت لكم فيديو مفصل عليها، كنت خديتها عند سفير اللي كاين في ايت ملول. وبالنسبة للكيكه التزيين ديالها درت ليها شوية ديال ال flan من الفوق، درت ليها دانيت شوكولا من الفوق خويطات، وزدت ليها ال pépites chocolat. المهم تزيين تيبقى اختياري، زينو باللي بغيتو. صافي، روتين ديال كل نهار ديال كل سيده. كتسولينا البنات على هذا البلاكار اللي ورا الباب. هذا البنات اللي دايرة فيه بلاكار ديال الصبابط، حتى شي مرة ان شاء الله ونوري partager معكم. دايرة فيه الصبابات، دايرة فيه هكا الالعاب ديال امير. صراحة جامع ليه، هو راه الغرق ديالو فيه تقريبا مترو على مترو 20، وراه شد من القنت حتى الفوق. راه ديما كن partager معكم حيت بزاف كيسولوني عليه. وبالنسبة لديك المراية اختي عذباتني ديك المراية، كنضل نمسحها، حيت داك البلاكار كان عندي قديم، بحال الا ديك المراية شوية دارت ما كتبغيش مازال تمسح ليا، واخا كنعيا ما نمسح فيها، كندير لها ال produit ديال الزاج ما بقى كيقضي فيها والو. يمكن واش المراية قدامت، هادشي اللي كنظن. ان شاء الله حتى نبدلها، حيت تبارك الله داك البلاكار كان عندي من 2000 و 2019 هو عندي داك البلاكار، درتو تقريبا راه شي 6 سنين هو عندي ديك المراية. صافي هنايا جمعت الدار وجيت ندير الغدا للوليدات اللي كيحمقوا عليها. واخا الصيف يا اختي كيبغيو ليا الدجاج بالزيتون وبصله، كتجي معسله بهاد الطريقة كتعجبهم، و les frites من الفوق، هي الاكلة المفضلة عندي صراحة. انا كتعجبني تكون البصله معسله والحمض مصير، كنحماق عليه. اهلا اهلا، غادي ندي الدراري دابا للكرة. ناري ما يمكنش البنات شحال سخونة الطوموبيل، عرفتوا هادو نضاضرين سخونيه في برا كاينين هادو نضاضري، عرفتي دايراهم هنايا والله ما قدرت نحطهم على وجهي، عرفتوا سخان ما شاء الله على الجو بروسي. والله العظيم الا كنت بخير في الدار. قالوا لي دينا الكره. ماما ممكن الليل يكون البرد، الليل ناري شحال سخانه النضاضر. ماما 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 نقول لك ماما ماما الحرارة ماما سخانه. ماما نعم، بلا ما تخافي راه الليل غيكون البرد. صافي الليل غيكون البرد. يلا زدت تعطلت على الكره، تعطلت الدراري على الكره. بالنسبة للبنات سولتوني ديك المرة على الكره، الكره راه كاين في حي الزيتون، في هذا في تيكيوين، حسنيه تيكيوين، بحال حسنيه اكادير، حسنيه الدشاره، كاينه حسنيه كذلك ديال تيكيوين، وقريب لينا هنايا. هي جات في الزيتون، جات في انا توصلت تما نوريكم فين. ها هما البنات شفتوا هنايا، هذا هو الشارع ال rond-point ديال تيكيوين، ها هو الشارع هذا راه ياك ادرار، وهنا حي الزيتون. هاد الشارع ديال مشيتو معايا نيشان غيديكم ال rond-point ديال هنا الدراركه. شفتوا هذا حسنيه تيكيوين، ها هو. حطيت الوليدات في الكره، عمروا وقت وليداتكم، ما تخليوش لهم الفراغ، خليهم فين يفرغوا الطاقة ديالهم. انا وليداتي كيحماقوا على شي حاجة سميتها الكره، لا الكبير ولا الصغير. داكشي علاش ديما des activités الوليدات منهم حتى هما يفرغوا، وحتى حنا كذلك ما نساوش راسنا. انا كنحماق على sport، la natation، كنفرغ فيها وكنجيب طاقة ايجابية. واحد ال message جاني وبغيت ن partager ه معكم من متتبعه، قالت لي عافاك partager مع المتابعين ديالك. بالنسبة للسيدة حامله عندها 3 شهور، طالعه في 4 شهور، وقالت لي بغيت نصبغ شعري. انا قلت لها الصباغه من الاحسن. تفادايها. وقالت لي سولي لي سميرة الزعيم، سولت كذلك سميرة قالت لي من الاحسن ان les femmes enceintes من الاحسن ما كنصبغش ليهم، يعني تفادي الصباغه حتى تولد وديك الساعة تصبغ. وبغات تسولكم حتى نتوما اللي déjà دازت في نفس la situation ديالها، بحكم ان هي فيها الشيب في القدام، عطوني حلول طبيعية من غير الحنة. قالت لك الحنة ما بغاتش ديرها، خصوصا انها bye bye. قال لك امير واخيرا ما كاينش الصهد، ياك؟ يا جا البرد. جا البرد. شوفوا انا احسن مرحلة عندي هي هذه الصراحه، عرفتي كتحيد stress صراحه. مشيت مباشرة للدار، l'anniversaire اليوم ديال حنونه. Anniversaire حنونه، عقبال العمر كله بالصحة وبالهنا وبطول العمر وكل ما تمنيتي في حياتك يا ربي. امين يا ربي، امين. قولوا لها commentaire حنان حنونه القلب الكبير، قبل العمر كله ان شاء الله يا ربي، امين. امين يا رب. امور الله يحفظه يا ربي. واش حتى نتوما كيبغي انا امير فيما كان anniversaire سوا ديالي ولا خواتاتي كيبغي هو اللي يطفي الشمعة و l'anniversaire يدار ليه حتى هو، واش حتى نتوما؟ المهم انا دازت العشية غزاله. انا الغد لي جهزت راسي غنمشي البنات عند بن خليفة Vêtements، غنبدل تيشيرت لامجد كان جاه كبير. البنات ديال بن خليفة Vêtements هذه انزكان حدا مسجد بيرانزاران، راه وحده قصريه الصفا بالضبط فوق قصريه العدديه هو الفوق. كتمشيو مع هاد الطريق. وهذا صوب بن خليفة Vêtements، ها هي الدخلة وها هي قصريه الصفا. بالنسبة للناس اللي ما عرفوش قصريه الصفا فين كان غير يسولوها راه معروفة هي قصريه الصفا. ها هو بن خليفة Vêtements. بنات هذا بن خليفة Vêtements بغيت نشونجي تيشيرت جا امجد كبير وراه بان ليا نقاص في الاثمنه، وقلت نبارطاجي معكم. بالنسبة لهادو البنات راه ولاو ب 55 درهم، كانوا دايرين لهم 60 درهم دابا ب 55. هادو كلهم ولاو ب 70 درهم. نجيب لكم جولة خفيفة دغيا ونقول لكم les prix. بالنسبة لهادو كانوا دايرين 130 درهم، كانوا ب 120، دابا راه ولاو ب 100 درهم. هادو البنات ب 100 درهم. بالنسبة للسورفيتات ولاو دايرين ب 170 درهم، هاد الموديل هذا ولا داير ب 120. بالنسبة للسراول هادو داير لهم 100 درهم كاملين، وبالنسبة لهادو ديال la toile داير لهم 130 درهم، هادو كانوا ب 150. بالنسبة les complets هاد العرض لمدة ديال الاسبوع فقط، هادو البنات داير لهم 350 درهم، هادو كانوا دايرين ب 500 درهم، كانوا في الاول ب 700، ودابا هادي اخر برومو اللي غادي تكون اخر liquidation، وهادو داير لهم 180 درهم. بالنسبة للقوامج داير لهم 60 درهم كاملين. البنات هادو داير ليه 130 درهم، هادو 130 درهم، واللي لداخل واش 90 ولا 80، 90 ولا 80 لداخل 90 درهم. بالنسبة لهادو البنات ب 100 درهم، هادو ب 100 درهم. عرفتي راه كاينين des modèles زوينين، رجعوا غير la vidéo اللي درت لكم جولة بالتفصيل وشوفوا les modèles. وبالنسبة للاثمنه رجعوا لهاد la vidéo شوفوا الاثمنه في هاد الفيديو. Voilà هما الموديلات هادو ديال تركيا ب 100 درهم. وبالنسبة لهذا الموديل هذا ب 70 درهم، راه نقص لكم في الثمن، كان 80 دابا ولا ب 70 درهم. تبارك الله راه داير تخفيضات مهمة. ومرحبا بكم. رجعت معكم وهاني رجعت معكم على قلت وئام. راسك لصقتها فيها. صافي والله الا لصقات فيا، كنت كنضحك عليها لصقات فيا. ايوا هاني البنات دابا غادي جبنا جردة الانبياء اختي يلعبوا الوليدات ولا انا ودي انا عرفتي دابا امير ولا كيحماق على كل مرة تيقول لي ماما جيبيني دينا الجرده، غير كيعرف اياد جا تيقول لي ديني ليها. صافي جبتهم هكا كيلعبوا، الجو غزال رائع. راه زوينة. ودابا الصيف الوليدات كيقنطوا ضروري خصك يوميا تخرجيهم، يوميا ديري لهم programme تيهم شي بلاصة. ايوا هذا ما كان. برافو امير. بيض. برافو امير، برافو امير، برافو. جبناهم جردة الانبياءات باش يلعبوا. عييتي؟ واو برافو. قال لك جبت عليه وانا ناخذها. برافو يلاه سير تلعب. برافو. اخر فيديو جابت معكم الجولة عند سوشيك وشاركت معكم غير النص ديال السلعه، راه جاب الجديد ان شاء الله. انتظروا الفيديو الجاي نهار الجمعة غن partager معكم باثمنه اللي جد مناسبه. هنا غنوصل معكم نهاية la vidéo، خليتكم في امان الله الى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه.